الا راك وليد فاميليا وعندك الاولاد، وكي تكون عندك النيف وراك وطني، او même تكون وطني ما حبك الشعب هذا، روح اخويا اخطيهم خليهم. هذا ما كان نظم البلاد اخي. راكم تقولوا هكذا، راك تقولوا هذا كي تكون كيما مثلا كيما كي تكون الراندو. واش خدمتوا فين 20 سنة؟ واش خدمتوا وكليتونا هنايا وخدتونا وخدتو كليتو، ما كيقولوا لكمش حاجة. خليو الشعب يخدم، حب الشبيبة هذه تخدم خليوها. انا ما في 80 سنة والحمد لله، mais يشوف على هاد الشباب اللي راهم خارجين هكا ما يحشموش على عرضهم. احشم على عرضك خويا. انا واحد ناس لو كان دوك ينوض ليا الشعب هكذا انا نكسر روحي. انا واحد ناس لو كان دوك ينوض ليا الشعب هكذا انا نكسر روحي. كي غدوه يخمم على روحه، يخمم على ولادو غدوه، غير كي يخرجوا بين الناس بين الشعب هذا isolé لين يزيد يخمم على فاميلتك. شوف الفاميليا وعلى اشكال انت راح يصير الدم هذا على زوج الناس. لان هذوك الا كان على الجزائر ولا على دوك قتلوني، قتلوني ويحيى هذا الشعب هذا وينوض ولا غير مسمح في روحي ما يخلي الشعب اقتلوني ويحيى هذا الشعب هذا وينوض ولا غير مسمح في روحي ما يخلي. خليوها، حشموا على رواحكم. ثلاثة الناس ما تحشموش على عرضكم، حطوا باش تسقموا. ما حبنيش الشعب، نروح نشوف الناس اللي يحبوا الشعب ونحطوا ونوقف معاه ونعاون البلاد هذه والخير غدوه غير غدوه ان شاء الله. يا خويا حطوا واحد ينظم هذه والصندوق اللي انت حط روحك الى حاجة حبك الشعب هذا يا خويا مبروك عليك. هذا هو الشعب السلمي. كي تقولوا في هذه الشبيبة ضايعة وراو الناس كامل، ما حشمتوش على عرضكم. احشموا احشموا، او قتلتونا وقتلتوا هذا الشعب هذا او هذا كيف. شوفوا برك 15 يوم برك واللي صار، كان الشعب ما يحملش بعضه. في 15 يوم الشبيبة la drogue حبست، الشراب حبست، كانوا ولاو خاوه. لين تزيدوا فوق الشيء هذا وراو لكم جيحتوهم، دخلتوا لهم la drogue، دخلتوا لهم دريالهم كامل. ما تحشموش على عرضك، احشموا على عرضكم نجبدوها. كان الشعب هذا نحى ثلاثة فيكم، خرجوا ثلاثة ولا اربعة فيكم. هذا ما انا نستعرف بلا، انا عندي ما حاجة لا فان انا نستعرف به، mais نعرف لا فان اللي نستعرف به الحمد لله، نستعرف به نتاع 54 حتى 60، هذا نستعرف به. انا نقولها لك هنا ماشي باش نفوخ بروحي، هنا وهاي جيت هنا le 9 مي 61، هنا الرصاص de فرنسا ومازال فيه الحمد والحمد لله. الرصاص de فرنسا والله الدلوك مازال فيه الحمد ومازالو فيه الحمد والبرومي. ما كانش خامج هنا وهنا في المتدي بالدراع le 9 مي 61 على 4:30 مختار مفتيك وجماعه وشيشة كامل شهادة. ما كانش اللي لحى العلام de فرنسا هنا ولحيتو، حطيت العلام ديالنا الكوبتر تخبط ومنا تخبط وحنا تما ليه والحمد لله. ما تنحوسوش على دراهم نتوما تاع ادب تاع الدراهم، يعني يحشموا على رواحكم، احشموا كليتو هذيك واحد ما حاسبكم، كولوا ودي وروحوا خطينا. خلي الشعب هذا، خلي الشبيبة هذه دوك هذه واش تحيا الجزائر.